يا اخي. اي. ما شاء الله فرده يا اخي. الله يستعمل، الله يستعمل خلاص. طقطق لك اصابعين؟ طاوي. طقطق لك. طقطق طيب مرايا خليك. خلاص كرعك كيف؟ شنو انت؟ اها. ما انت الصيني. كنت وين؟ كنت وين؟ الجيران. ها؟ الجيران عمتهم دي قرصت. عمتهم قرصت؟ قرصت؟ هاي. قرصت. قرصت عقرب. قرصت؟ هاي قرصت. عمتهم قرصت؟ هاي. قرصت. ليه؟ عمتهم قرصت؟ هاي يعني عملوا لها فصلوها كده بالموس وعملوا لها ملح، مصوا لها السيم حق القرصه. قرصت الحرقت. هاي. ودي اللي جنبك دي. دي هنادي بنت عمتي سعاد. قرصت؟ هي دي قرصة شنو؟ دي بنت الجيران، دي ما قرصت، دي نصحت. عارف انا هذاك لشنو؟ اها. بتقرا ب 4 مليون. اما جامعه خاصة جدي. خاصة كيف يعني؟ يعني مفصوله من التعليم الحكومي. وانت بتقرا فين؟ جامعه السودان. بكم؟ يعني من 500 بين مصاريفها وكيس سندوتشات الطعمية وشايه بتصل لها 600 700 الف جنيه. 500 الحديدة دي؟ لا لا 500 الحديدة دي 500 عادية دي. ها؟ 500,000. 5000؟ هاي. ودي ب 4 مليون؟ هاي ولا 500. من الليلة ما تقروا. لا يا جدي. ما تمشي بقريكم انا. تقرينا وين؟ مش ها الف هو كاكلم؟ لا لا سيبك كا كمبيوتر. ما كلموا انا. هاي. وانت يا بنتي تقري مع الاولاد؟ هاي فيها اولاد وفيها بنات يا جدو. من الليل بنتي تعال ما تمشي تقرا. كيف يا جدي؟ تقرا على الاولاد كيف تخلي بنت عمتك تقرا على الاولاد؟ وقروش دفعتي انت انا ما بدو الا خلاص تتم خلاص سنتي دي بس. ما تمشي من الليل ما تمشي خلاص بس ولا تمشي. هذا والله 4 مليون. كيف يا جدي؟ قرصت ما تمشي خلاص. لا كيف يعني يا زاكر ما امشي الجامعة؟ خلاص ما مشكلة جدي. خلاص يا جدي ما بتقرا. هتقرا خلاص قرصت قرصت. طيب يا زاكر. ايوه. ورينا سنة شنو؟ انت غلطتك اني قلت لها بقرا في جامعه مختلطة وبعد اختلاطه انها خاصة، وعارفه هن الزمان ده اساسا لا يمكن بيحبوا الاختلاط كله كله، ممسخين علينا الحفلات ويقول لك لا ما تمشوا الحفلة ما تمشوا، تقول لي في جامعه مختلطة؟ يا زاكر طيب انا دي الجامعة اللي بقرا فيها. انا جديد ذاته غريب يا خصوص صعب خلاص، لكن انا بمشي اقنع كرار صاحبي يقنعه. خلاص okay. ولا تقول انا قاعد اقرا في جامعه. حاضر. ما عارف ذاتك قاعدة تقري ولا ما قاعد تقري. كويس. خلاص امشي انا امشي لكرار نشوف. السلام عليكم. عليكم السلام. كيف تمام؟ هنادي؟ لا ما هنادي، انا بودي صاحب هنادي زميلة في الجامعة. شنو؟ بودي. بودي؟ يا. اسمك بودي؟ يا. كيف الأخبار؟ بودي؟ بودي. بودي كيف يعني؟ وهو بودي أنا أصلا ده لقب يعني، هو أصلا اسمي بدوي. بدوي معلومة كويسة. والله ديل الزملاء في الجامعة وكده. تقرا في الجامعة مع هنادي؟ نعم مع هنادي. لا كده تقرا والله ما بتجي عوجة. ربنا يوفقكم.